راح نفكركم pour la dernière fois باش تربحوا حمام الاحلام مع Bref موسى. واش معناتها حمام الاحلام؟ معناتها Bref راح يعاودوا لكم ال salle de bain تاعكم complètement كيما يحب الخاطر، وحاجه بزاف بزاف شابه راح يديروها لكم. باش تربحوا هاد الحاجة ما عليكم غير تصوروا لنا كاش حاجة قبل ما تنيتوايوها، le avant et le après تاعها، و le Bref موسى يبان فيها. جيبوا هذيك التصويره ابعتوها في le lien اللي راح نخليه لكم لهنايا. من بعد روحوا le post تاع المسابقة اللي راهم دايرينها، راح نخلي لكم juste مور هاد la story. في les commentaires اكتبوا je participe وطاغيو 5 copines. ما تنساوش bien sûr ديروا abonner la page Bref، وهكذا تكونوا automatiquement بارتيسيبيتو، وان شاء الله واحد ولا وحده فيكم راح يربحوا باش يغيروا لهم كامل ال salle de bain تاعهم ويديروا لهم حمام الاحلام.